ايه ده؟ ايه اللي طلع لنا في وشنا ده؟ يا لهوي يا لهوي، ايه ده؟ صحيح انا عارفه طلع لنا من ايه. طلع لنا من ايه ده؟ عارف الكريم اللي بنحطه في وشنا؟ الكريم؟ الكريم الجديد ده؟ هو اللي عمل فينا كده. الكريم الجديد اللي ماما جايباه من على النت؟ هو اللي عمل في وشنا كده؟ يا نهار بابا شكله عبيط. هو ايه؟ شكله عبيط. يا بابا، ايه يا كوكي؟ الهاند فري بتاع جولت قطع. الهاند فري بتاع جولت قطع؟ طب مين اللي قطعه؟ انا. انت اللي قطعتيه؟ طالما انت اللي قطعتيه يا كوكي تبقى تجيب لها واحد غيره جديد. لا ماليش دعوه. ايه اللي ملكيش دعوه؟ مش انت اللي قطعتيه؟ لا ماليش دعوه. لا، افتح الحصاله بتاعتك وهات لها واحد جديد، انا هاخد فلوس واجيب لها واحد جديد. والله ماليش، والله مش هجيب لها حاجه. ليه مش هتجيب لها؟ خدي. طيب يا بنت، مش انت اللي قطعتيه؟ هنغني لك اغنيه والله حلوه. اغنيه؟ ما بلاش اغاني، تعالوا نصور فيديوهات حلوه. لا كده. لا تعالى بس نغني الاول. وانت صوتكوا حلو قوي يعني للدرجه دي؟ تحفه. ايه؟ تحفه. تحفه؟ طب غنوا الاغنيه. احنا بنعمل بيبي في البوتي في البوتي، احنا بنعمل بيبي في البوتي في البوتي. بتعملوا بيبي في البوتي؟ ايه رايك؟ ده انتوا بوتي صحيح. ما هو ده بتاع مين بقى؟ ده بتاع مين؟ ده بتاعك انت ده؟ لا يا بابا، ده بتاع ابا الاول. لا ده بصي قد ايه وانت رجلك قد ايه؟ ايوه ده بتاع جوري ده يا كارما، مش بتاعك ده، بتاع جوري. بصي لا يا بابا، ده بتاعي. بابا كل يوم بتاخده مني وتحطه ضرفته وبتقول ده بتاعي. بتحطه فين؟ ضرفته. بتحطيه في الضرفه بتاعتك ليه؟ هو حد بيحط الحاجات دي في الضرفه؟ ما هي بتاع اول اللي انا خدته من جوري. بتاعك انت الاول؟ يعني هو كان بتاعك وبعد كده اديتيه لجوري؟ ماما جايبه يا بنت، ده كبير. ما انا بتقولي انا بقى. لا انت بتقولي انا. عايز اعرف حاجه بس. عايز اعرف حاجه، يعني انت واخداها عافيه يعني؟ انت. ما انا خدته الاول. يعني ايه خدتيه الاول؟ هي ماما جابته لها عشانها، انت تقوم واخداها شايلاه في ضرفتك بقى بتاعك انت عشان خدتيه الاول؟ انا بتكلم. اتكلمي. طيب عايزه ايه؟ ولا عايزه الكراكس. عايزه الكراكس؟ ما انا جبت واحد جديد. ايوه انت جبت واحد جديد بس ده مش بتاع.